راه تفاهمنا اصاحبي، قلت لك فاش تكتب شي حاجة ضرب جوج دقات باش نعرفك واش كتبتيها. المشكل كتب باء. ها انت راه دير VN تساوي V 0 Q اس n. VN تساوي V 0 Q اس n. VN تساوي V 0 Q اس n. شفتيها؟ ها؟ فهمتيني؟ انا رجعت سطر، غدير الف، راه كنغوت اصاحبي، راه شحال غدير الف، غدير غتمشي لليسار، غتكتب من اليسار، غدير الف ديما فاش تبقى تكتب الرقم ديال السؤال سير لليسار، كتب دابا تكتب الف وسير لليسار، وكتب غتكتب زيد بين قوسين. لا شنو هي؟ بحال قلتي سميتو لا ماشي بين قوسين، قوى المطلقة. عرفتي القوى المطلقة؟ قوس مسرح مخط داير. عرفتيها؟ لا فهمتيني؟ ضرب جوج دقات. شوف نقولوا خط طويل. ها انت غدير الف، غدير الف عشوائي الذي يرتبط بكل حبة، بكل حبة، بكل سحبة ولا سي محمد وا بشعيب الحاج اخويا وا يوسف وا سي محمد. سحبة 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 سحبة. غتشوف غترجع ترى دير X تساوي، غدير هذيك شناهي معقوفه اللي مقرقمه، عرفتيها؟ هذيك بين قوسين اللي فيها قمقوم، ياك ما عرفتيهاش؟ هذيك بين قوسين اللي فيها قمقوم اصاحبي، هذيك بين درتيها وهضر معايا يقول لي ولا ضرب جوج مرات في الميكرو، عرفتيها؟ هاكاك الله يرحم والديك. غتمشي لليسار، غتمشي لليسار، غتكتب غدير زيد وغدير ما بيناتها جوج شرطات واقفين، فهمتي؟ قوس واقف مسرح بحال الزرواطه، فهمتي؟ راه حتى اللي خاص امك شي زرواطه، وديرها صاحبي زيد. شوف اخويا ديرها زيد بين قوسين، ما فهمتيهاش ديرها زيد بين قوسين.